السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله ارتأيت ندير واحد الحصة باش نشوفو الكوريجي ديال ليكزامان باساج تي اس جي او تكنيسيان سبيسياليزي جيستيون دونتربريز، وغادي نخصوها باش نشوفو لا بروميير بارتي ديال لامورتيسمون لا كونطابيليتي جينيرال، سا فو دير لي زيكريتير دافونتاج. إذا الامتحان ديالنا هو على الشكل التالي: عطاو لينا لا بالونس افونتير 31/12/2018، عطاو لينا لو طابلو ديال لي زيتا دي زيموبيليزاسيون، وعطاونا واحد الطابلو ديال ليتا دي سيتري فالور دو بلاسمون و كيلك اوتر اوبيراسيون. بالنسبه لو طرافاي دوموندي، لا بروميير كيسيون كونسيرنون لا بارتي دامورتيسمون، مطلوب منا قال لك سيدي كالكيلي لا فالور دوريجين دو ماتيريال ام 1. دونك باش نحسبوا لا فالور دوريجين ديال ام 1 نستعملوا لو طابلو اللي معطينا في ليكزيرسيس. لو طابلو ديال لي زيموبيليزاسيون عطاونا فيه لاكيزيسيون، ça veut dire la date ou le montant. اما بالنسبه للامورتيسمون فعطاونا لو كوميل d'amortissement jusqu'à le 31/12/2017، و عطاونا باش نخدمو باللوطو كونستون، ça veut dire l'amortissement linéaire. و بالنسبه للماتريال تي 1 ماتريال ترونسبور تي 1، لا جيستيون ديالو دار 28/3/2018 بواحد المونطون ديال 150,000 ديال الدرهم. دونك على بركة الله نجاوبو على أول سؤال. قال لنا حسب لا فالور دوريجين ديال الماتريال ام 1. باش نحسبو لا فالور دوريجين نعتمدو على العلاقة اللي كتقول لو كوميل دامورتيسمون est égal la valeur d'origine fois le temps fois n ça veut dire la durée. العلاقة ديالنا هي هادي، وباش نلقاو لا فالور دوريجين غيبقى لينا دابا غير غنعوضو كل حاجة بلو شيفر ديالها. دونك الكوميل دامورتيسمون ديالنا معروف بالنسبة ل m 1 هو 62,500، غنعوضو كوميل دامورتيسمون 62,500. لا فالور دوريجين ما عندناش، هي اللي كنقلبو عليها. بالنسبه للوطو معطينا هو 12.5%، دونك نعوضو لوطو ب 12.5%. بالنسبه للان هي لا دوغي، دونك الا حسبنا من لو 2/10/2016 حتى 31/12/2017 غنلقاو بانها كاينه 15 شهر، 12 شهر ديال 2017 و 3 شهور ديال 2016، حيت 2016 لونتربريز خدمت بهذا الماتيريال شهر 10 و11 و12، سافوتيغ 3 شهور، نزيدو ليها 12 شهر ديال 2017 هي 15 شهر. حيت درنا هنايا فوا كان تيغدو كيولي عندنا هنايا معادله مجهول واحد، وكنحسبوا لا فالور دوريجين ديالنا. دونك 62,500 كتيكال بي او لا فالور دوريجين الا حسبنا 12.5% مضروب في 15 على 12 غنلقاوها كتساوي 3.5625. دونك لا فالور دوريجين ديالنا حنا لقيناها كتساوي 400,000 ديال الدرهم. وهكذا غنكونو جاوبنا على البروميير كيسيون. غندوزو نشوفو دابا شنو مطلوب لينا في لا دوزيام كيسيون. لا دوزيام كيسيون طلبوا منا نحسبو لو طو دامورتيسمون دو تي 2. دونك المطلوب في هاد الحاله هو لو طو دامورتيسمون دو تي 2. باش نحسبو لو طو دامورتيسمون تي 2، دونك تي 2 هي هادي الماتيريال ترونسبور تي 2. اونتربريز دارت لاكيزيسيون ديال هاد الماتيريال في 15/4/2017 واحد المونطون ديال 200,000 ديال الدرهم، وما عارفينش لو طو ابليكي ولا غنقلبو عليه. مي الكوميل دامورتيسمون جيسكا 31/12/2017 كيساوي 37,500. دونك لا ميم شوز غنابليكو نفس القاعده. شنو كتقول؟ الكوميل دامورتيسمون كتساوي في او مضروب في تي مضروب في ان، غير هنايا المجهول بالنسبه لينا راه هو لو طو. دونك نعوضو كل حاجه بلو مونطون اللي عندنا اولا بلو شيفر اللي عندنا. الكوميل دامورتيسمون بالنسبه لتي 2 هو 37,500، الفي او لا فالور دوريجين هي 200,000، لو طو هو اللي كنقلبو عليه، و ان ça veut dire la durée à partir من la date d'acquisition jusqu'à 31/12/2007. دونك الا حسبنا من لو 5/2007 لو 31/12/2007 غنلقى بانها كاينه 9 موا. دونك من بعد ما عوضنا الكوميل دامورتيسمون بالقيمه ديالو، لا فالور دوريجين بالقيمه ديالها، و ان لا ديغي لا فالور ديالها، دونك يبقى لينا مجهول واحد، يعني بحال المعادله من الدرجه الاولى. وكنحسبوا التي ديالنا بحال الطريقه الاولى. اخر كنلقاو بان طو ايتيغال 25%. دونك لو طو ابليكي بالنسبه للماتيريال ترونسبور تي 2 لقيناه هو 25%. et comme ça نكونو جاوبنا على لا دوزيام كيسيون. نشوفو لا تخوازيام كيسيون. لا تخوازيام كيسيون طلبوا منا نحسبو لا دوتاسيون ديال ليكزيرسيس بالنسبه للماتيريال
outillage 1, matériel outillage 2, matériel transport T1 et matériel transport T2. باش نحسبوا لي دوتاسيون غنستعملوا نفس لو طابلو ديال لي زيتا لي زيموبيليزاسيون. دونك قلنا لا دوتاسيون كتساوي في او فوا لو طو فوا لو ان، دونك هي كتحسب الى حد ما مع العلاقه ديال الكميل دامورتيسمون. غير ملي كنهضروا على دوتاسيون حنا كنهضروا على القيمه اللي كتنقص من لا فالور ديال واحد لي موبيليزاسيون واحد الماتيريال بوندون اون اني في الماكسيموم. سودير ان ما يمكنش لينا نلقاوها في اون دوتاسيون كديباسي لا ديوري ديال 12 شهر. ديما هاد لا ديوري كتكون كتساوي او لا اقل من 12 شهر. علاش؟ باسكو لي دوتاسيون لونتربريز كديرهم كل انفونتير، سافودير كل 31 شهر 12 كدير لي دوتاسيون، كدير لا دوتاسيون ديال هاد العام هذا، عاوتاني لاني بروشين كدير لا دوتاسيون ديال عاوتاني لاني بروشين ايتترا. باغ كونطخ لو كوميل دامورتيسمون راه هو لونسومبل ديال لي دوتاسيون، سافودير الكميل دامورتيسمون كيساوي لا دوتاسيون ديال العام اللي فات زائد لا دوتاسيون ديال العام هذا زائد لا دوتاسيون ديال العام اللي من موراه ايتترا. دونك هنا كيتجلى الفرق ما بين لا دوتاسيون و لو كوميل. لا دوتاسيون هي جزء من الكميل دامورتيسمون و الكميل دامورتيسمون هو لونسومبل دي دوتاسيون. دونك باش نجاوبو على لي دوتاسيون هو شحال القيمه اللي نقصات من لا فالور ديال الماتيريال. دونك في ليكزيرسيس ديالنا طلبوا منا نحسبوا لا دوتاسيون دو ليكزيرسيس ديال لي ماتيريال. matériel outillage M1, matériel outillage M2, matériel transport T1 et matériel transport T2. Donc pour حاجه نبداو بها نحسبوا لا دوتاسيون ديال M1. دونك M1 غنعوضوا العلاقه ديالنا الدوتاسيون كتساوي لا في او فوا لو تي فوا ان. دونك M1 هي هذه لا فالور دوريجين كنا حسبناها السؤال السابق لقيناها كتساوي 400,000 ديال الدرهم. لوطو معطينا هي 12.5%. وبالنسبه لا ديوري واش لونتربريز فوقاش خدات هاد الماتريال هذا خداتو في 2016 تبعتو في 2018 لا ما تباعش. دونك كتكون خدمات به لونتربريز راه خدمات بهاد الماتريال هذا في السنه ديال 2018 على طول السنه، بما انها شراتو في 2016 وما باعتوش في 2018 يعني لونتربريز خدمات به العام كامل ديال السنه ديال 2018. داكشي علاش هنايا ان راه كتساوي 1 ما خديناش بعين الاعتبار حيت لو مونطون اللي ضربناه في 1 راه كيبقى نفسه كومسا. 400,000 مضروب في 12.5% كتساوي 50,000. دونك هذه هي لا دوتاسيون ديال M1. بالنسبه ل M2 لا ميم شوز غنعوضو عندنا لا فالور دوريجين 350,000 لو طون 10%. لا ديوري لونتربريز شراتو في 2014 يعني خدمات به في 2014 2015 2016 2017 وتباع في 2018 ما تباعش يعني لونتربريز خدمات به 2018 ديغون توت لان يعني خدمات به السنه كاملة ديال 2018. داكشي علاش هنايا الان اعتبرناها كتساوي 1 تساوي جوج اناني. دونك 350,000 مضروب في 10% كتساوي 35,000. الى حسبنا التوتال ديال لامورتيسمون ديال الماتريال اوتياج، ماتريال اوتياج رقم 1 M1 دوتاسيون ديالها لقيناها 50,000 والدوتاسيون ديال الماتريال اوتياج M2 لقيناها 35,000. دونك التوتال ديال لامورتيسمون ديال الماتريال اوتياج هو 85,000. الا درنا 50,000 زائد 35,000 غنلقاوها كتساوي 85,000. باش نحسبو دابا الماتريال ترونسبورت دونك نفس العلاقه لا فالور دوريجين 30,000 لو طو 20% مي غنحسبو ان. لونتربريز شرات هاد الماتريال ديال تي ان 4 في شهر 10 2013 ولكن بالنسبه ل 2018 اللي حنا كنحسبو لا دوتاسيون ديالها راه الماتريال تباع في 28 شهر 3 يعني لونتربريز خدمات في هاد 2018 بهاد الماتريال غير واحد لا ديغي ديال 3 موا بالنسبه لو موا جونفي لو موا فيفري اي مارس لو 28 مارس دارت لا سيسيون يعني باعت الماتريال هذا. دونك لا دوتاسيون يحسبوها غير على 3 شهور اللي لونتربريز خدمت بهاد الماتريال من 1/1/2018 حتى 28/3/2018 دونك 3 موا. داكشي علاش جينا درنا 3 موا. دونك عوضنا لا فالور كيما قلنا 300,000 لا فالور دوريجين لو طو 20% و لا ديغي هي 3 موا اللي خدمنا بهاد الماتريال لاني 2018. دونك من بعد ما نحسبو 300,000 مضروب في 20% مضروب في 3 على 12 كيساوي 15,000. ندوزو نشوفو لو ماتيريال ترونسبور تي 2 لا فالور دوريجين ديالو 200,000 لو طو كنا حسبناه في السؤال السابق
لقيناه كيساوي 25%. دونك لا ديغي ماتريال تاعها 2017 لونتربريز ما بعتوش في 2018 يعني خدمات به السنه كامله، فاش كنعتبروا بان ان كتساوي 1. دونك 200,000 مضروب 25% كتساوي 50,000. لا ميم شوز بالنسبه للامورتيسمون ديال ماتيريال ترونسبور، عندنا الماتيريال ترونسبور تي 1 لا دوتاسيون ديالو هي 15,000، لا دوتاسيون ديال تي 2 هي 50,000. دونك توتال دامورتيسمون ديال ماتيريال ترونسبور اللي عندها لونتربريز هذه كيساوي 50,000 15,000 هي 65,000. وبالنسبه لونسومبل او لا توتاليتي ديال لي دوتاسيون ديال ليكزيستيس راه هي لامورتيسمون ديال ماتيريال ترونسبور هي المجموع ديال توتال ديال لامورتيسمون دي ماتيريال روتيير اللي لقينا 85,000 زائد المجموع ديال لامورتيسمون ماتيريال ترونسبور اللي لقينا 65,000. دونك لونسومبل ديال لي دوتاسيون اللي ديكلارات بهم لونتربريز 2018 كيساوي 150,000 ديال الدراهم.